توبة هي آخر مرة، إلك علي إنه ما عاد تسمعي صوتي منوب، أنت بتأمري وأنا بنفذ، أنا الخدامة، تأمريني. ماشي الحال. أهلا وسهلا فيكي. كتر خيرك يا ست حسيبة، كتر خيرك. خدي زينب غيري لها. حاضر، تعي تأمريني. أصيلة يا حسيبة، أصيلة. أنت اليوم فرحتيني فرحتين. الله يديم عليك فرحك يا رب. منشان هيك أنا رح أفرحك فرحة واحدة ولو إنها صغيرة. خير. حصة خالدية بالبستان. شو بها؟ رح أكتب لك إياها إلك. ليش يا أبو عمر؟ ما أنا عايشة بعزك وبخيرك، شو ناقصني؟ الله يرضى عليك يا رب. يلا. لوين؟ في عندي شغلة صغيرة رح أقضيها وأرجع. جيب لك شيء معي؟ سلامتك، الله معك. الله يسلمك، السلام عليكم. وعليكم السلام. اليوم بلا الدكان، خلينا نتغدى سوا ونفرح بعمر. سعدية، شو زينب؟ بس يا أمي بس، بس يا أمي بس. مرحبا حسو. يا روحي، أهلين أبو عمر. زلمة مين جبت لك معي؟ مين؟ فوت فوت. شو يفوت؟ لحظة لحظة. صياح، لك يا ميت أهلا وسهلا، لك يا ميت أهلا وسهلا. شلونك يا بي؟ الله يسلمك، فرحت بشوفتك. اللهم صل على سيدنا محمد. يا جياب يا جياب، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على النبي. اليوم نزلت لعند كاتب العدل وكتبت لحسيبة حصة خالدية ببستان كفر سوسة، وهي الطابة. شرفي. الله يسلم ايديك، بس انا قلت لك ولا كلمة، هذا نوطق بعمر. الله يخلي لي اياك فوق راسي يا ابو عمر. قدمتوا له؟ لسه. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. ابو عمر، ابو عمر. خير خير، شو في؟ مشان الله دسلي هالصبي، دسلي راسه مو سخنة. بسم الله الرحمن الرحيم. من امتى؟ ما بعرف، فقت لرضعه لقيته عم يقلي قلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شو رح تساوي؟ رح اجيب داي تشوفه، أكيد عندها شي دواء. دخيلك يا أبو عمر استعجل مشان الله. يا الله يا الله يا الله. دخيلك يا أبو عمر ببوس ايدك ساوي لك شي شغلة، الصبي رح يروح من بين ايدينا. شو بدي أعمل؟ شو بدي أعمل يا ربي؟ شو بدي أعمل؟ دواء أعطيناه وتكبيس كبسناه. ناخده على الحكيم. على الحكيم؟ ايه والله على الحكيم، ليقوم يصير له شيء ببوس ايديك يا ابو عمر، انا بجي معكم. لا انت نفسها، انا باخده، انا وابو نوفل. انا بحبه. لفيه منيح الله يرضى عليك. دخيلك يا سعدي احملي منيح. إن العين لا تدمع، وإن القلب لا يحزن، وإنا على فراقك لمحزونون يا عمر. طول بالك يا حاج حمدان، هذا اليوم اللي الله وعده فيه، ترحم عليه، قول الله يرحمه. الله يجعل مثواه. ألف رحمة. الله يرحمه. ألف رحمة. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله. رحمة الله عليه. الحمد لله. كل من عليها فان. لك يا ست حسيبه، ما بصير انت نفسها، ما بصير تعملي هيك. نفست شو؟ اذا الغالي راح شو بقي شيء ينخاف عليه بقى؟ حسيبه تعي لهون. لخلص اللي بايدي. قلت لك حطي من ايدك وتعي لهون. شوفي، سوي لنا فنجانين قهوة الله يرضى عليك. والديار؟ للهجر الديار. هلا الاهم من الديار انت يا امي. لساتني ام عمر؟ وراح تضلي ام عمر، وراح تجيبي لنا عمر وعمرين. لسه العمر قدامك طويل، وبطنك اللي ازهر بزينب وعمر لسه بيعطي كثير. بس انت اهدي وطولي بالك وروقي، والله ما بيقطع حدا. مالك زعلان؟ آخ، شلون ماني زعلان؟ بس هيك الله راد. قومي حبيبتي، قومي غسلي وشك وارتاحي وادعي لله يصبر قلبك. يلا حبيبتي. بس وينك؟ فكري دائما انه في عمر جديد جاي. ايه.